بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جئتكم بتأثيرات صوتية تستطيعون أن تصنعوا بها انتروات أو مقدمات فيديو على قناتكم على اليوتيوب. ستجدون ملف تحميلها أسفل الفيديو. عند التحميل ستحصلون على ملف مضغوط، نفك الضغط عليه. سنحصل على مجلد مثل هذا. نفتح المجلد. كما ترون العديد من التأثيرات الصوتية، لنستمع إلى بعض منها. كما ترون تأثيرات جد رائعة. لنستمع مثلا إلى هذا. تستطيع من خلالها صنع انترو على قناتك باحترافية، فهي مؤثرات جد رائعة تحتاجها لصنع الانتروات كما ترى معي. هنا كأنك تقلب الصفحات. كان كل هذا اليوم. يا رب يكون الشرح نال إعجابكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.